بعد العربية دي ما هتطلع عندنا في بريك 5 دقايق بس وطي يا افصلوا يا ابني السكة. يلا يا مهند الراجل ده جاي من الغردقة يا جماعة. الغردقة عندهم سمك صح؟ جاي من الغردقة يا جماعة نشجعهم. بعد ما الراجل ده هيخلص في بريك 5 دقايق وال5 دقايق دول بقى هنتفرج على ايه؟ شو حلو قوي هيعجبك. شو اكتر من كده. ايوه نستمر رقم 4 عند عربيتك لو سمحت. يلا يا مهند يلا نسمع